يا الله يا رزاق يا كريم، اللهم ارزقنا واكفينا شر المرور والشرطة، حتى باكر المهن ان شاء الله واروح اوديهن لابو الايجار واخلص. السلام عليكم، الله يساعدك عمي. وعليكم السلام ومرحبا، امرنا عمي، وين توصل؟ اقول لك عمي، انا اريد للشبانات، ايش قد تاخذ؟ عمي وين بالشبانات؟ ورا الحولي؟ قبل الحولي؟ ورا الحول بمسافة، ويوميا انا اروح واجي ب2000. عم هسه قول 3000، لان هو طريقها بعيد، يعني ورا الحول. هسه لو قبل الحولي ما يخالف 2000، ما تسوى والله. اقول لك عمي، انا يوميا اروح واجي ب2000، خاب اخذ تاكسي ب3000، هسه توديني لو لا؟ اي هسه شو اسوي؟ اذا ما اخذته يجي واحد ياخذه، وانا محتاج الفلوس، وهذا اذا اخذه يتعلم. خل اخذه والله كريم، بس خلي يقول لي بيتنا هناك حتى ما يتعلم. اصعد ما يخالف عمي ب2000، لان انا رايح بطريقة بس هي كروتها 3. يلا عمي يلا توكلنا. اقول لك عمي، بس على كيفك بالطسات، لان ظهري يوجعني. تامر امر حج، بخدمتك. يا الله توكلنا على الله. اقول لك عمي، رحمة والديك ما توقف لي يم هذا الفرن بس اخذ لي صمونات. اي حج صار بخدمتك، بس الحجي راح يطلع ال2000 من خشمي، راح يخلصها كلها. رحم الله والديكم وقفنا، هو مطينا 2000 دينار. استغفر الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. شو نسوي بعد، هذا باب رزقنا، الحمد لله والشكر. اقول لك عمي، ولا ما تعبتك، الله يوفقك الله يرزقك، بس اخذ دواي مال الضغط والسكر من الصيدلية. لا انا عرفت راح يطلع الكروة وعدالها، توهم رجال كبير، الحمد لله والشكر. اي حجي اي تامر امر. لا اله الا الله. اليوم انا هسه بوجه من مصبح وطلعت لي بهيج كروة من الصبح. يلا عمي روح روح توكل. اقول لك حج رحمة لوالديك، قلت لي انت ورا الحول شوية، هسه وصلنا البزل الرابع وانت بعدك ما وصلت، وين صار بيتكم؟ لا لا هاي قريب قريب، وصلنا شوي لقدام. يم هذا بالمخضر. تفضل حجي، وهذا بالمخضر وبرينا الذمة. لا عمي رحم الله والديك ما قصرت، بس انتظرني خل اجيب المسواق وتوصلني، لان بيتنا بعد شوية لقدام. عمي رحم الله والديك، وين بعد شوي لقدام؟ انت منطينا 2000 دينار والطريق كله كل ساعة موقفني، وهسه تقول لي بعد اوقف واوصلك. عم اخذ ال2000 لك وما بر الذمة ورحم الله والديك وانا رايح. اقول لك جا انا محتاجك تقول لي خذ ال2000 لك، هي كروتك وانا مأجرك بكروتك، توقف وين ما يعجبني. هاي فوقها عم انت ما راضي، هسه لو قايل لي ما عندي بعيوني، بس مو عندك وتعاملنا على الدينار، فوقها الصياح عليه. رحم الله والديك عمي، في مال الله. فوق ما مطي 2000 دينار وفوقاها هم ما راضى بالتيك تيك، لو ما اخذت تاكسي احسن لي.